اللي قلبه بيض كيما يقولوا ولا سليم القلب يؤتمن حتى في عداوته، تلقاه زعما même يكون عدوك ولا ما يديرلك حتى حاجة زعما تضرك ولا ما، l'essentiel يجبد عليك وصاي، ولا دارت له كاش عفسه ولا. بصح مريض القلب ما يؤتمنش حتى في صداقته. ايه لخاطرش تلقاه عنده شحال من وجه موراك، بصح يعطيلك واحد هذاك الوجه اللي مليح ومنا ومنا، هذوك اللي تخاف منهم. اما واحد كي يكون عدوك باين زعما كي شغل هكاك ما يحبكش اسيدي، ما يحبكش وصاي، بصح ما يضرك ما والو. l'essentiel كي شغل ما كوش هكاك طايحين في نفس الموجه. بصح اللي زعما لاعبها هكا يلعبها عليك ويحبك ومنا وفي قلبو شحال من مرض عليك، لو كان يلقاك ما على باليش شي يدير لك. هذوك ديروا حذركم منهم.